مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية في كل مكان، بنرحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشيتا. روشيتا النهاردة بتعالج الكحة والسعال. النهاردة معانا الترا سولف. الترا سولف الشكل الدوائي فيه منه شراب وفيه منه تابلس. الترا سولف هو واحد من الأدوية المشهورة جدا اللي بتكون طاردة للبلغم، وبيعمل ايضا على تخفيف السعال واذابه طبعا المخاط الانفي اللي بيتكون فيه الشعب الهوائيه. وبيتميز ايضا الترا سولف سواء كان شراب او طبعا تابلز بانه بيحتوي على اقوى مكونات لاذابه وطرد البلغم، وهو ايضا مذيب للمخاط لانه بيذيب المخاط اللي بيكون متكون على الشعب الهوائيه، وده بيساعد في اخراج البلغم وطرده. وبيرجع تاثير الترا سولف اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه الى المواد الثلاثيه الفعاله اللي بتتميز فيها علاج الكحه. والمواد الاساسيه الفعاله في الترا سولف عندنا الجوفيزين. الجوفينزين طبعا بيعمل كمذيب للبلغم وطارد. ايضا عندنا الكربوسيستين. الكربوسيستين بيعمل كمذيب قوي ايضا للبلغم، كمان بيعمل على تقليل حدوث التهابات في الجهاز التنفسي وبيحسن ايضا من وظائف الرئه. عندنا المكون الثالث هو الاكسوميمازين. الاكسوميمازين طبعا بيعمل كمضاد للهستامين وبيكون له تاثير قوي وفعال في تأثيره على السعال سواء كان جاف أو عادي، وبيعمل أيضا كمضاد لنزلات البرد. مكونات ثلاثية بيدوني الترا سولف في أشكاله الدوائية سواء كان تابلس أو طبعا شراب. لكن زي ما قلنا لحضراتكم عندنا الشكل الصيدلي للترا سولف عبارة عن عبوة زجاجية بتحتوي على 120 مللي شراب، طبعا سعرها 12 جنيه. المواد الفعالة في الشراب هي الكربوسيستين والجوفينزين والاوكسيميمازين. طبعا عندنا ايضا الشكل الدوائي الاخر هو الترا سولف تابلس و18 شريط، 18 كبسوله او 18 قرص ب 22 جنيه. طبعا الاسعار بتختلف من وقت لاخر، لكن حد يقول لي ايه هي اهم دواعي استخدام الترا سولف؟ بيتم استخدام الترا سولف تحت اشراف الطبيب. مهم جدا يا جماعه، اي دواء لابد من اشراف الطبيب على الدواء. بيستخدم الترا سولف شراب او تابلس في علاج نوبات الكحه اللي بتشبه السعال الديكي، كمان الكحه الجافه. ايضا بيستخدم في علاج تهيج القناه التنفسيه واللي بتنتج عن التعرض للدخان او الابخره او الغبار وغيرها. كمان بيتم وصف الترا سولف سواء كان شراب او تابلس في حالات التهاب الجهاز التنفسي العلوي او التهاب الحنجره، التهاب القصبه الهوائيه، الالتهاب البلعومي او الالتهاب الانفي البلعومي. بيتم وصف الترا سولف ايضا او بيستخدم ايضا في حالات الالتهاب الرئوي البكتيري والفيروسي مع الحاد وتحت الحاد. كمان بيستخدم دواء الترا سولف في علاج حساسيه الجهاز التنفسي لانه بيتكون من ثلاثيه احدهما مضاد للحساسيه، وايضا بيتم وصفه في علاج حساسيه الجهاز التنفسي اللي بيصاحبه نوبات سعال شديده واللي بتشبه السعال الديكي. ايضا بيتم وصف طبعا الترا سولف في حالات التهاب الشعب الحاد والتهاب القصبه الهوائيه. كمان بيتم ايضا وصف الترا سولف اعزائي ومشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه في علاج طبعا التهاب الشعب الهوائيه المزمن والكسور التنفسي. ايضا الترا سولف اعزائي ومشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه جرعه وطريقه الاستخدام بعد الفاصل. رجعنا لكم اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع الترا سولف. الجرعه وطريقه الاستخدام بيحددها الطبيب، مهم جدا قبل تناول هذا الدواء استشاره الطبيب عشان يحدد الجرعه المناسبه والفتره الزمنيه طبقا للعمر والحاله المرضيه واحتياج الجسم. بالنسبه للاطفال عندنا شراب الترا سولف من سن 2 الى 6 سنوات ممكن 5 مللي من مرتين الى 3 مرات، من سن 6 سنين اطفال الى 12 عام ممكن 10 مللي من مرتين الى 3 مرات. اما بالنسبه للكبار للشرب طبعا 15 مللي 3 مرات يوميا. اما اذا كانت اقراص طبعا للكبار الاقراص الكبار فقط بيتم طبعا اخذ قرص واحد 3 مرات يوميا. هل في موانع استخدام الترا سولف؟ اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه اي دواء بيكون له موانع استخدام، وقالب بموانع الاستخدام الناس اللي عندهم حساسيه من مكونات الدواء، واحنا ذكرنا ثلاثيه من المكونات. اتمنى ان انتم طبعا يكون عندكم ثقافه المكونات. حد يقول لي انت بتقول كتير، ايه هي المكونات؟ المكونات اللي قلنا عليها اللي بيدينا الدواء، واحد هذه المكونات لو حد عنده حساسيه بيمنع استخدام هذا الدواء. كمان بيمنع استخدامه للناس اللي بيعانوا من قرحه معده، الحوامل والمرضعات، الناس
اللي بتعاني من اضطرابات في الكبد والكلى، الناس اللي عندهم جلوكاما في العين وغيرها. يمنع ايضا تناوله للاطفال اقل من سنتين. وبينصح طبعا بتجنب هذا الدواء اثناء قياده السياره او استخدام طبعا العمل على الالات او القيام باعمال تتطلب تركيز. عندنا لو جينا نتكلم على سعر التراسولف، سعر دواء التراسولف زي ما قلنا لحضراتكم بيتغير من وقت لاخر، ولكن سعر التراسولف في الوقت 13 جنيه ونص، ممكن يتغير اشراب. عندنا التابلتس 22 جنيه. النهارده في رحلتنا مع التراسولف اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه ما بين دواء الاستخدام ومنع الاستخدام والاثار الجانبيه، كنا في رحله مع التراسولف. مهم جدا ثقف نفسك، اعرف شيء عن كل شيء افضل ما تعرف كل شيء عن شيء واحد. طبعا التراسولف واحد من الادويه المميزه جدا اللي بيكون لها داعم. النهارده رحلتنا تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه، برنامج روشته الحياه افضل ليكم ليا، ورب انزع كل الامراض.